الله يحييكم ترحيب المطر. اخونا الشاعر تركي بن حسن بن سالم. يا ابو علي كل واحد واحد كل واحد اعتصم. الله يحييك ابو حسن، عندك مشاركه. حطينا الكبار اسلم. النص بعنوان اول موئل للفصاحه الخضراء. اسلم بسرعه. من قال انك في عيون الرائي ارض تهادت من يد الصحراء حتى تبدت في البسيطه موطنا خذ المايك الاوطان والحائي. المايك لو سمحت اعطى المايك يا ولد، اعطوه المايك ذا المايك الميكروفون. حط لنا رقه. ايوه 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 تفضل تفضل عد. حط لنا بس النص بعنوان اول موئل للفصاحه الخضراء. هسلم. من قال انك في عيون الرائي ارض تهادت من يد الصحراء حتى تبدت في البسيطة موطنا كبقية الأوطان والأنحاء. كلا كلا لعمرك يا بلادي لست ما قالوا وأفضى في فم النطقاء، بل قطعة بيد الجنان تشكلت وتفردست من فوق سبع سماء وتنزلت حتى على الأرض استوت تتلو نبوءتها على البيداء. أني نبي الماء أول موئل تهوي إليه فصاحة الخضراء، وختام ما شفت وما نضت به ألف الطهارة والتقى. للياء نخل يميل على البتول بعذقه ويظلها من صيهد الرمضاء، ويكوثر الأيام في عين الذي أيوبها لم يغتسل للداء، ويزمزم الدنيا لهاجر كلما ظمئت وإسماعيلها للماء. هو موطن ولدت ملامح فجره مجدا يرف على يد العظماء، مذ أرخت صفحاته وتصعدت بمحمد بن سعود للعلياء، ومشى به عبد العزيز وأحكمت عزا عليه قبضة الأبناء، وهو المنكب فوق كتف الغيم لم توهن خطاه مكائد الأعداء، يتعاهدون سموه ملك تلا ملكا بعزم ما خبا وإباء. يا منكب الأمجاد والعز الذي منك استعرنا رقصة الخيلاء، بدم خضرارك لم يزل مذ مولدي يجري وينضح بالربيع ولائي، يمشي كما بالجذر يمشي الماء كي تتبرعم الأزهار في أعضائي، ليشف عن لغة تجلى قولها من سيرة التاريخ والنبلاء، تتلى على أذن الزمان مناقبا ومآثرا بفصاحة البلغاء، للمانحين عروشها منذ اعتلوا نبل الملوك وهيبة الآلاء. الله يبيض وجهك يا تركي. أحسنت يا تركي والله، أنت مبدع ما شاء الله عليك. بيض الله وجهك ويجيكم. ما شاء الله عليك. ما هو بهذا الشربة. أنت تشتغل بالتدريس؟